مبارك ابن السيف يا عز الاصحاب، كسب طيبه في المدايح مدرع، تقول ذودي دونها القفل والباب، خليتني بالغيظ قمت اتجرع، ظليمتني يفرح بها كل شذاب، راجع ضميرك وانتبه لا تسرع، يسمع بها الشامت على صوت وسناب، واخبارها بين العباد التفرع، ابلي تنومسني مع اصحاب واجناب، ولهد فيها الباطني والمقرع، حليبها قدام عطران الاشناب، في مجلس تون الشامة مشرع، صفر تنومسني وانا خاطري طاب، ولا عقلت في حيالة بين شرع، بحاسبك على التعدي والاسباب، قدام ربع للجميل التبرع، ناصر ولد مزيد وجمعان وذياب، والصدق مثل النور بابه مشرع. هذا مردودي على قصيدة الشاعر هادي بن هطير الحبابي. ما بان فجر وما تنفس وما غاب، وما طلت نجوما على الكون فرع، وما صفوا العباد في وسط محراب، اللي الخالقها دواما تضرع، يا مرحبا باللي ليمنها رجصاب، ينضم مجزل الفريدات مرع، جزل البيوت الليلها خاطري حاب، من قد راعيها حراير وبرع، صديقي اللي من طويلين الأشناب، اللي على جزل العلوم يتسرع، بنى البيوت وبينها شرع الباب، وذولا مقفيننا وذولاك شرع، يكرم ويحسب يكرم ولا يحسب الما يخسر حساب، في ست الوجه للديون يتجرع، على طريق بين وديان وهضاب، يمين خط الجيش يوم يتفرع، وضيافته يلقابها كل مطاب، وعلى الوزير رجال يتبرع، ويقصد ويلحقني مشاريه وعتاب، وكان على بعض العلوم يتفرع، وانا يا ابو مسعود ما جيت حراب، صديق كل حافظك لو تغرب، علم وصلني يمكن اخطا ولا صاب، والناس واجد والسوالف تزرع، قالوا سجنت الصفر والسجن معاب، ومما يشوفون العرب لا تورع، وتزهم بناس مالهم عد وحساب، من شان ذودك يا صديق المورع، والبلقناها اهل الجزيره والاجناب، اهل العقول الزاكيه والمسرع، ومن يوم سيقت في الملاهي والالعاب، لا عاد تنشد بعدها وش تورع.